راح نشوفكم اليوم اجمل بلاد العالم. البوفيه مفتوح وين؟ وخر معود، مو وقتك. ناخذ الباج خاص فينا. السلام عليكم، شكرا. اول مكان راح نجي هو من احلى البلدان اللي زرتها، كازاخستان. مرحبا. مرحبا. شلونكم؟ الحمد لله. شنو هذا؟ نمنميات مالتكم؟ نعم، جبن مالح. هاي شوكولاتة تقليدية، ده نواة مثل سكر، لازم تشرب بالشاي شوكولاتة. طبعا الريف كازاخي مقارب للريف السويسري، مناظر طبيعية روعه. طبعا سفره العيد راح نقضيها هناك انا والشباب، عمار، مروان ولورنس وعامر. راح تكون سفره كلش كلش مميزة وممتعه. انتظرونا بالعيد ان شاء الله انتم ويانا كازاخستان. طبعا محضرين لكم مفاجاة حلوة على كازاخستان بالنهايه. كل شيء توقعنا موجود هنا، بس ما توقعنا موجود اكل. مروان، دولمه. تعال شوف شو ضامي له. ايوه. خبط. اي والله. ايدك بالنبي. طلعت ب 700، سعره 800. لقيت مكان بيه دعافيس. مرحبا. اشياء حلوة هاي مال رمضان، هاي اللاله، هاي الصوبه. بس خلينا ننفذ. انت تكتب وتقرا مسماري. فيها مثل جدول.